شهرين كاملين عديتهم معانا سونيا بين لي سوان والسبور، واليوم تبدأ جمعتها الأخرى، جمعة ريزيرفي ليها هي برك في واحد من أكبر وأرقى وأضخم لي 5 إيطوال في العاصمة، لو ريجنسي تونس أوتيل. الجمعة هذه بالرغم اللي سونيا والأول مرة باش تبعد على أبوها وأخوها الصغير وخاصة على أمها المتعلقة بها برشا، الجمعة هذه باش تكون اون سيمين دو غيف بأتم معنى الكلمة، باش نخطفوا سونيا من حياتها اليومية اللي كلها خدمة وتعب وقضية وتخمام على صحة أمها، جمعة باش تتمتع فيها سونيا بأحسن لي سيرفيس دان 5 إيطوال. باش نخليو سونيا تاخو فطور الصباح متاعها في ريجنسي تونس أوتيل، ونعاودو نرجعو لها العشية مع مروة. في العشية لو رونديفو مود في واحد من لي ماغازان HA اللي في كل مرة نمشيو مع مروة واللي كانديدات متاعنا نكتشفوا دي كوليكسيون جدد بألوان ودي ماتيير توندونس. و HA هو عالم لا مود بالسوم لاكسيسيبل، مود 100% تونسية حسب آخر لي توندونس العالمية. زيد سونيا المورفولوجي نتاعها اون اش، وتعرف بالكدا المورفولوجي نتاعها، دونك تعرف من تسمن لي بارتي اللي يضعفوا كي تضعف، سي ان بلوس بور ايل. وانت باش تقولنا من بعد اسكو تعرف تختار حوايجها والا لا. مي الحاجه اللي نحب نركز عليها العباد اللي يتفرجوا فينا بيان سور اللي المورفولوجي اون اش وقت اللي نضعفوا ما تتبدلش المورفولوجي، تقعد هي بيدها. دونك اش سي اش بالكيلوات ولا بلاش كيلوات. تو افي مروه بوتيتر كي نقصوا في البوا تزيد تنقش تزيد تظهر اكثر المورفولوجي، كي تزيد ممكن ان تولي هكا شويه كونفيزيون ما نفهمهاش برشا. نمشيو توا المدام سونيا. دونك اون با باش نقول اللي لبسته من لوطا سي با مال اللي هو لايت بلو، مي باغ كونتر من الفوق بارابور المورفولوجي اون اش دو بريفيرونس ما نلبسوش حاجات ياسر مولونت من الفوق، دو بريفيرونس نلبسوا حاجات دي ماتيير فلويد. معناتها مش بالضروره تكون لارج فلويد، معناتها القماش نتاعها مرخي كيما نقولوا. مرخي اكزاكتومون، معناها يبدا فما طومبي نتاع قماش فلويد، معناها فما قماش يتحرك هكاكا بور كري ليلوزيون اللي احنا ديما نحكيو عليها. اما زيد فما حاجه ما لازمكش تنساها واللي نتصور هذاك علاش سونيا اختارت حاجه مولونت اللي هي نقصت 12 كيلو. 12 كيلو مش شويه، دونك نتصور اي مراه كي تنقص 12 كيلو تفرح ببدنها، دونك تولي تحب تلبس حاجات ما كانتش تلبسهم قبل، وهذاك علاش نتصورها اختارت حاجه هكا قالت لي اي براسها. شفت صحه سينو يعطيك الف صحه. دونك فوالا نمشيو مروه لاول سيليكسيون. نبداو يلا نبداو اول سيليكسيون. نحلة عايشك نحلة مزيانه صحه. يعطيك صحه. حسيتها وجه حمار سني. نزيد نجمو نحيو سانتور بيان سور. باغ كونتر انت ياسر ذكيه. عايشك. هاش نقول لك علاش، خاطر نحنا كي نحكيو على المورفولوجي اون اش مروه اون جينيرال يحبوا ديما يبدا فما تور دو تاي بيان ماركي، اور كو في المورفولوجي اون اش مروه ما فماش لا لينيو دو لا تاي بيان ماركي. دونك de préférence il faut éviter ce sont des faux pas les ceintures هكاكا pour marquer la taille، خاطرش نحطوا l'accent على حاجه احنا غيالمون ما عندناش منها. هذا كونتر زيد نجموا نلبسوا دي او ولا دي روب اللي هما فورمتهم فيها لا تاي ماركي، معناتها كلي تبدا فين تور دو تاي مصوره بالكدا، والماتيير نتاع القماش تبدا يابسه، معناتها كي تلبسها انت اون ديغي تو لا تاي ماركي مي انت ما عندكش لا تاي ماركي. علاش؟ على خاطر تجي تدخل وين التاي وتتحل من هوني بالضبط. دونك ديما اون اساي دو كي نحبوا فريمون حاجه تورينا لا تاي فين، لا تاي فين اكزاكتومون، ناخذوا حاجات من القماش هذاك اللي ما يظهرش، من الحاجات الفلويد مش نكبسوا معاهم، ولا لي بونطالون تاي اوت à éviter de préférence des pantalons taille basse. Exactement مروه. Par contre هوني le point اللي تحكي فيه خاطر نحنا فما دو جونغ تيب نتاع سيبور، فما كي سوي لو كور وفما كي في لو كور. اللي تحكي عليه انت هو ديجا اكزاكتومون دونك كي في لو كور كي في لو كور. دونك باغ كونتر هوني حكينا ديجا على الفلويديتي بكري، معناها الماتيير اللي لازمنا نلبسوه. هوني ديجا فما دو مانش بايزون اللي هما ضيعوا شويه لالور. دونك فما لي دو بوش بلاكي. En bas, genre, la robe c'est légèrement déjà évasée ou longueur متاعها مع الباد دو بوتوناج اللي موجودة مع الكول qui fait juste هكيك on a dégagé شوية من هوني.
معناها لا سي هارمونيو اللونغور نتاعو زاد كيف ما قصركش برشا باغ كونتر زاد ربحنا كيلكو سنتيمتر من اللوطه باغ كونتر خوني ابروبو لي زامبريمي مروه دونك نحن معودين ديجا في السيزون الفايته شفنا كيفاش لي فون يبداو هما ديجا معناها دي كولور صابغ حاجات غامقه ويبداو لي زامبريمي اون جينيرال افتح شويه باغ كونتر هوني السيزون هذه معناها 2020 نحكيو توا سورتو لونتري سيزون دونك برانتون ايتي 2020 باش نشوفوا برشا ميلونج مي تقعد جوست لا سيلويت نتاع لي زاني 90 هي اكثر حاجه طاغيه لي زامبريمي باش يتبدلوا باش نشوفوا برشا ميلونج على ليميت ما تقولش فما اكسون على حاجه معينه دونك فوالا نمشيو للسيليكسيون اللي بعده يلا اوه واو صح مانيفيك تشوف الكوديكلا تشوف جادور شفت كي تبدا عندنا مورفولوجي اون اش دو بريفيرونس ديما نلبسوا لي بلازير لي بونطالون كيما تعمل فيكتوريا بيكام دونك ديما نشوفوها افيك دي فيست و دي بونطالون لارج وكل بون جوري بريفيري كان يجي البوطون هذا محلول نو نجمو نحلوه جوست شويه عمليه محليها لا كولور نتاع الشوميز l'effet doré نتاع لي بوطون يسر ضويها اكزاكتومون هذاك علاش قلت لك كود ديكلا باغ كونتر جوست جو في كومونسي تو دابور بكري قلنا مروه اللي سو سون دي فو با لي بونطالون تاي اوت دونك هوني البونطالون سي با ان بونطالون تاي اوت بلوز او موان كيفاش ضيع ومن الفوق قلنا دو بريفيرونس il faut opter pour des chemises لازم نلبسوا حاجات فلويد من الفوق دونك اول حاجه لا كولور والماتيير زاد كيف دونك لا كولور روز بودري اللي ياسر مشات مع لا كولور دو بو نتاعك الكريب ماتيير ياسر فلويد نحن باغ كونتر مروه قداش عندنا سيزون من بعد سيزون ونشوفوا في لي تايور يتبدلوا من دي زامبريمي قاعدين نشوفوا فيهم ميم كو لي بانتون لي كولورين تاع لي تايور يتبدلوا نرجع نقول اتس ماست هاف لي تايور لازم يكون عندنا تايور اوتوماتيكمون نمشيو لي كولور كلاسيك دونك نقولوا نوار بلون بونطالون كلاسيك افيك اون فيست لو بونطالون سي ان بونطالون فلير با ديف سا تو فا على الاخر كان تشوف الفيست ديجا كيفاش légèrement évasé donc هوني اللي كنت تحكي عليه انت بكري كيفاش يبدا السبور صورت لها بدل اكزاكتومون ديجا فما لي بانس سينو احنا راهو تلمون عجبنا اللوك عليها ما سالناها اش قولك خد دابيتود ديما نقولوا لها شوف لنا روح بالبرايه قلنا اش رايك ما سمعناش رايها عينيها قلوب ديجا حسيت عينيها ياسر طلع مع شويه زين حلو برشا انت محلاك مدام نزيد ورينا حاجه ما احلى ترى حاجه ما احلى باغ كونتر جوست هوني اخر قبل ما نمشيو لحاجه ما احلى مروه باغ كونتر فما دوزيام فاريونت هوني في البلو اللي انا زاد كيف الزوز نفس الكوب نفس الفيت باش يمشيو معاك مي جوست بلون هكاك باش نعطيك عندنا نفس التايور مي لا كولور ديفيرونت اكزاكتومون مروه لا كولور بلو سامباتيك على الاخر زاد كيف لي بوطون كونتراستي دونك باش نقيسوا هذا ولا باش نقيسوا لا مش نقيسوا هذا هذاك تنقيسوه من بعد مع بعضها جوست باش نعطيها اللوك اللي من بعده مي قعدنا في نفس الطون تاع البلو باش نعطيك الغوب هذه ميرسي ابو اخزر لها شيخة على روحك سونيا وي صحة عايشك عيطينا رايك من توا باش نسالوك رايك قبل ما نعطيوك راينا مزيانة حلوة حتى لي كولور نتاعها مزيانين برشا يفتحوا يعطيك الصحة عايشك انت المزيانة اول حاجة ثاني حاجة جوست يعطيك الصحة كيفاش ما ربطتش ديجا تلميذة ياسر نجيبة ما ربطتش ديجا الكوردون اللي موجود دونك خليته ما كفستوش ميرسي مروه دونك باغ كونتر هوني مروه شويه نرجعوا شفنا كيفاش ديجا لي مونش طومبونت كيفاش بلوز او موان ضيعوا لالور من الفوق على خاطر هوني ديجا زاد كيف سيت اون روب اون كريب امبريمي زاد الكوردون اللي موجود ديجا هوني اون طونك معناها لا سانتور نشوفوها ديجا كيفاش معناها امبريمي في دي كولورين مختلفين والكونتراست سورتو الميكساج نتاع الروز والروج اكزاكتومون نحن نعرفوا اللي سي بارمي جونغ لي كلي دو لا توندونس معناها سيزون هذا الميكساج تاع الروز سورتو والروج دونك اللونغور زاد كيف نتاع الروب مع لي دو فونت اللي موجودين في لي كوتي كي تمشي اول حاجه باش يبدا براتيك او ميم طون با استيتيكمون محلاه معناها ونربحوا هكا لي سنتيمتر اللي ديما نقول احنا لازمنا نسرقوهم سرقه بوغ الونجي جونغ السيلويت نتاعنا سينون محلاك جو تروف كو لي كولوري بلوتو سا تو فا على الاخر ان شاء الله تكون هكا استفدت انا الحقيقه جو تروف كو تبارك الله عليك حتى سيليكسيون كيف زاد مشيت معاك وسورتو حطيت اون فالور المورفولوجي نتاعك توا جا الوقيت اللي باش ناخذوا كل عاد انا ومروه نحكيو شويه بور فيكسي ولا باش نختاروا شنو اللوك فينال ميرسي بوكو عايشك ميرسي باي باي متجين والتيشيرت وبعد ما ضافت بالكدا سونيا والد كلاس وتوندونس في لي تونو من نوفيل كوليكسيون H1
ميرسي يعيشك مرحبا. اوكي باي باي عايشك. وبما أن في ماي هيلث أند بيوتي سنتر تنور باش نستغلوا الفرصة وتعمل سونيا سيانس متاع كافي سكسيون اكسكلوزيفيتي متاع ريزو لي سنتر ماي هيلث أند بيوتي نتحصلوا بيها على دي ريزولتا ممتازين بسيكوريتي اوبتيمال. التكنيك هذه تعوض الكافيتاسيون كلاسيك وتخلي البدن يتنحت من أول وجديد. سيرين عملنا 30 مينوت كافي سكسيون هكا ولا دونك كافي سكسيون في بالي انا لما نعرف تكسر الغريس Oui, pour détruire les cellules graisseuses ou diminuer les cellulites. داكور اوكي. اليوم عملنا 3 سيانس. C'est la dernière déjà. كهو كملنا باهي اوكي داكور ملا باش نكملوها بالبريسوثيرابي pour faire le drainage lymphatique. المرة الجاية. المرة الجاية باهي نخليها من انا نلبس حوايجها ونستناك بعد. ميرسي بوكو عايشة. باي باي. ديريكسيون توا كابيني دكتورة بن باي باش نعملوا المرة هذه كنترول ميديكال بعد لي سوان اللي عملتهم سونيا لمدة شهرين مع طبيبتها في صفاقس. بون هي تبارك الله عليها معناتها وجهها وين كنا وين صبحنا تبدلت عليا برشا. ما فهمتش اسكو من الضعف ولا من لي سوان اللي عملناهم. انت قولي شنو عملنا لها شنو عملت لها بلوتو. Donc, on a mené 2 peelings intermédiaires, espacés de 3 semaines, avec des séances de mésoesthétique à effet éclaircissant. On a corrigé aussi les rides de la glabelle, la patte d'oie, on a raffiné un peu le sourire. On a un comblement au niveau des sillons nasogéniens, des plis d'amertume et aussi une rhinoplastie médicale. Elle avait une petite bosse qu'on a corrigée. تبارك الله بالحق معناتها فما شونجمون ظاهر واضح. Oui. فما إكلا في وجهها يلمع محلاه تبارك الله معناتها. عملنا زاد une mésolipolyse du double menton pour améliorer l'ovale du visage ou mésopestie des cheveux. Donc Sonia شعرها كان يزيد برشا يتيح برشا. Je pense توا il y a une amélioration. مش كيما قبل بس شعري 3 جور وزيت لي توا لا ما عادش برشا نقص. Donc, il nous reste à faire le fil tenseur et puis nous allons le normalement. D'accord, ok. Maintenant, on va aller comme ça. Sonia. Ok, docteur. لي فيل تونسور هما حل من غير جراحة باش نعاودوا نصوروا لوفال متاع الوجه كيف يبدا عنا غولاشمون ونتحصلوا على ان افي ليفتينغ من غير وجيعة.